مده طويله هذه ما خرجت عندنا حتى شي بيبيه تبارك الله، حتى اليوم في هذا الصباح هذا راهم يلاه بدات تخرج عندنا وحده هنايا تبارك الله. هي يلاه بدات كتخرج هنا عندها، شتيها هذه هي البلاصه ديالها. واخا الدجاجه مزاحماها ولكن تبارك الله يلاه اليوم البدايه ديال الخروج تاعها هو هذا. عندها دابا جوج ديال الاسترالوب هما اللي خارجين عندها. تبارك الله هما شتيه. هادو هما اول جوج خارجين عندها في هذا الصباح هذا. ان شاء الله الا كملت الخروج غنحيدو داك القشوره ديال البيض وغادي نعزلوها في شي بلاصه باش تكبر وليداتها ان شاء الله. هذا ديال الاسترالوب تبارك الله.